السلام عليكم احبابي، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتي عالم حنان ام ضحى. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غنصاوب تحلية طبقات كيجي المذاق ديالها رائع. اول حاجة نعطيكم المقادير من بعد تبعوا معايا المراحل. عندي هنا flan ديال الشكلاط وزن 65 غرام. عندي هنا الشكلاط الاسود تقريبا واحد 10 ديال الحبات. هنا عندي la mousse ديال ال fraise واحد perlé. هنا عندي كريمة الخفق. هنا عندي شوية ديال الزبيب، شوية ديال التمر مقطعين. وهنا عندي حليب مركز غير محلى، وعندي لتر الا ربع ديال الحليب. نبداو على بركة الله، تبعوا معايا المراحل. غادي ندير ال flan مع الحليب. هاد ال flan ما غاديش ندير مع السكر لحقاش ال flan اصلا حلو. نخلطو مزيان، نضيف عليه واحد 2 معالق كبار ديال النشا، ما قلتهاش لكم في المقادير، 2 معالق كبار. غنخلطو مزيان حتى تذوب ال flan والنشا ونديروه فوق البوطه حتى يعقد. دابا من بعد ما طاب ال flan وعقد كما كتشوفوا غادي نضيف ليه الشكلاط وغادي نحركو حتى يذوب ليه الشكلاط مزيان. كما قلت لكم غنحتاج فيها كريمة ديال الخفق، واحد perlé، وحليب مركز غير محلى. نبداو على بركة الله. نطلع الكريمة هو الاول. غادي ندير غير نصف هاد العلبة، ما غنديرهاش كلها. غندير الكريمة تطلع. دابا من بعد ما طلعت الكريمة ديالي نتوما كما كتشوفوا ضفت عليها فاش كنت كتطرب ضفت عليها حليب مركز غير محلى. غادي نزولها فواحد الاناء، وضفت وكذلك 4 المعالق كبار ديال ال crème chantilly. من بعد ما طربتها مع الحليب كتعطي واحد القوام كثيف وكيجي المذاق ديالها زوين بزاف. غندير ال perlé، غادي نحرك من الفوق لتحت باش ما نخسرش القوام ديال الكريمة. دابا غادي ندوز باش ندير الطبقة الثانية. نسرحها واحد السباتوله مزيان. دابا من بعد ما درت الطبقة الثانية غادي ندير عليها شوية ديال التمر وشوية ديال الزبيب. بامكانكم ديروا اي حاجة متوفرة عندكم الفواكه ديروهم، ما عندكمش يمكن لكم ديروا الكركاع، اللوز، اي حاجة عندكم متوفرة في الدار بامكانكم ديروها. غادي ندخلها المجمد تشد شوية في راسها، وغادي ندوز باش نصاوب الطبقة. بالنسبة للطبقة الثالثة غندير فيها la mousse ديال ال fraise، وغادي ندير معاها vermicelle ديال الشكلاط كحل. بامكانكم ديروها واللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. ما غاديش ندير العلبة كلها، غندير منها غير شوية، ما بغيتهاش تكون طبقه كبيرة. غندير منها غير نصف علبة، غنطلعها ونرجع معكم. اذا هذه هي الطبقة ديال la mousse. من بعد ما طربتها غادي نضيف عليها شوية ديال ال vermicelle ديال الشوكولات، غير شويه، ونخلي شوية للتزيين من الفوق. دابا غادي نزين ليها الوجه ديالها بال vermicelle ديال الشكلاط، غير شوية تزيين خفيف. غادي ندخل ال glace ديالي اولا التحلية للثلاجه تبرد ليا مزيان وتشد فراسها، ونتلاقى معكم باش نوريكم الفيديو ديال اليوم. شاركوا مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وما تنسونيش من التعاليق ومن الضغط على زر الاعجاب. وبالنسبة للناس اللي عاد شافوا القناة ديالي اشتركوا معايا وفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. ودابا بقى لي غير نقول لكم مع السلامة والى الملتقى ان شاء الله.